ولي الله أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. سبحان الله ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. يا حي يا قيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الحمد لله. محمد ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر. سبحان الله ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا حي يا قيوم. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله. الله أكبر. سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا لطيف ارحم عبدك السبيل. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد वाले मोहम्मद। अज़लगान इमाम हुसैन रोज़े अरबईन की शिश्तमा से ISO पाकिस्तान के मरकज़ी सदर मुख्तसरन खिताब फरमा रहे हैं। आप तमाम मुमिनीन को तवज्जो हो। ये नमाज़ बाजमात आपके ताउन से अदा की जाती है। हमारे वॉलंटियर्स आपके दरमियान तशरीफ ला रहे हैं, उनके साथ ताउन करें या हमारे मरकज़ी कैंप से रब्ता करें।